بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد من أجل تصحيح التمرين الخاص بالمعادلة التفاضلية الدرجة الثانية مع avec des conditions initiales. قبل ما نبداو في ليكزيرسيس بغيت غير ندير تذكير كيفاش كنحلو ان سيستيم دو دوز ايكواسيون ا دوز انكوني على الشكل هكا ا اكس بلس بي يكغيك تيكال سي ا بريم اكس بلس بي بريم يكغيك تيكال سي بريم لان غادي نحتاجو. دونك كنحسبو هذا. المهم كاين دو ميثود ديجا شفتوهم، التألفية الخطية والطريقة ديال التعويض، وايضا شفتو الطريقة ديال لو ديتيرمينون. دونك سي ميو نخدمو بها. دونك كنحسبو لو ديتيرمينون كبيرة. شنو هي لو ديتيرمينون؟ هو كنحسب هاد، كنحسب هنا ا بريم بي بي بريم، كندير هذا في هذا ناقص هذا في هذا، هي ا بي بريم موان ا بريم بي. بيان سور سي كون ديفيرون زيرو، دونك سي دي ديفيرون زيرو. الوغ كنقولو ان لو système admet une solution. هاد لا سوليسيون كتكتب على شكل ان كوبل اكس يكراك. شكون هو اكس؟ دونك اكس هو واحد ديتيرمينون دي اكس سور دي. شنيا دي اكس؟ دونك دي اكس كنحطو هنايا سي بريم كنضملو وكنحطو لحدا يكراك، كاينه بي و بي بريم وكنقسموها على دي. دي راه ديجا حسبناها، هي ا بي بريم موان ا بريم بي. عاود كندير نفس العملية، سي في بي بريم موان سي بريم بي على ا بي بريم موان ا بريم بي. و إيكغيك شنو هي دي إيكغيك سور دي. دونك دي إيكغيك، دونك دي ديجا حسبناها ا بي بريم موان ا بريم بي. دي إيكغيك عندنا كناخدو ا بريم هي الأولى، ا بريم، ثم كناخدو سي بريم. لا ميم شوز كندير ا في سي بريم موان ا بريم سي على ا بي بريم موان ا بريم بي. دونك هادو هما اكس وهادو هما إيكغيك. غنشوفو ان اكزومبل. مثلا الا بغينا نحلو هاد ليكواسيون، هاد السيستيم هذا، مثلا 2 اكس بلس 3 يكغاك est égal à 2 ولا 5 et x moins 2y égal à disons 1. دونك بغينا نحل هاد السيستيم، اذا اول حاجه كندير كنحسب دي لو ديتيرمينون. قلنا ديتيرمينون كنحطو فيه الاعداد اللي حدا اكس و يكغاك. كاينه جوج، واحد، 3 ناقص جوج. ثم كندير هاد العمليه، جوج في ناقص جوج هي ناقص 4 ناقص واحد في 3 هي ناقص 3، دونك هي ناقص 7. دونك il est différent de 0. كنقول ان le système admet une équation, une solution. Le système admet une solution x y avec قلنا x هي واحد دي اكس على دي. شكون هي دي اكس؟ قلنا دي اكس كنبداو من الاخر، 5 1 وكناخدو لحدا إيكغيك 3 جوج، وهادشي كله كنقسمو على ناقص 7. إذا 5 بجوج 10 ناقص 3 على ناقص 7، دونك هي ناقص 1. و إيكغيك هي دي إيكغيك على دي. دونك دي إيكغيك بحال اللي معندناش دوك الأعداد اللي حدا إيكغيك مناخدوهمش، كنبداو من الأول، جوج 1 5 1 على ناقص 7 تساوي جوج في 1 جوج ناقص جوج في 1 جوج ناقص 5 على ناقص 7. دونك هي شحال؟ هي ناقص 3 على ناقص 7، هي 3 على 7. إذا لا سوليسيون اس إيكال ناقص 1 3 على 7، يعني إكس هي ناقص 1 و إيكغيك هي ناقص 1. دونك هذا جوست كان ان بتي رابيل على هاد الطريقة ديال لا ريزوليسيون دي سيستيم ديال دوز إيكواسيون ا دوز انكوني، لأن غادي نحتاجوها شوية في كيلكو كيسيون هنايا. ندوزو دابا لا بروميير كيسيون. دونك لا بروميير كيسيون طلبو منا نحلو ليكواسيون équation différentielle de second degré. دونك بيان سور الطريقة هي أننا كنجبدو ليكواسيون كاركتيريستيك اللي هي في هاد الحالة 2 زير كاري موان 3 زير موان 2، لأن عندي 2 إيكغيك سكوند موان 3 إيكغيك بريم موان 2 إيكغيك. كنعوضها بهادي، كنحسبو دلتا ديالنا هي 25. كنلقاو لي سوليسيون ديال ليكواسيون كاركتيريستيك، هما في هاد الحالة موان 1 دومي 2. صافي من هنا كنستنتجو ليكواسيون دابخي داكشي شفنا في الكور. دونك ليكواسيون ولا لا سوليسيون جينيرال كتسمى لا سوليسيون générale de l'équation E, générale de l'équation E est
دوك هما لي فونكسيون اللي كيتكتبوا على هاد الشكل هكا. إكغاك دو إكس إيكال، بويسك هنا دلتا موجبة، دوك كنديرو ألفا لإكسبو الحل الأول ناقص واحد على جوج إكس زائد بيتا لإكسبو ديال جوج إكس افيك ألفا و بيتا أبارتيان أ إر. دابا أبخي مور ما لقينا هاد لا سوليسيون جينيرال ليكواسيون أو، هاد لي زيكواسيون اللي كيتكتبوا على هاد لي فونكسيون اللي كيتكتبوا على هاد الشكل هكا. دابا غادي نحددو ديك لا سول فونكسيون، داك لا سول سوليسيون كي فيغيفي لي دو كونديسيون انيسيال اللي عطاونا هنايا هما هادو. إكغاك زيرو يتيكال أن، إكغاك أنا سميت لا فونكسيون ديالي اف. دونك اف لي اكس بويسك سيت اون سوليسيون ديال ليكواسيون او غتكتب على هاد الشكل. دونك ألفا ليكسبو تا هي ناقص واحد على جوج إكس زائد بيتا ليكسبو جوج إكس، و كتفيريفي اف ديال زيرو إيكال أن و اف بريم ديال زيرو إيكال أن. دونك غادي نحددو ألفا و بيتا انطلاقا من هاد لي دو كونديسيون. صافي هادشي اللي كاين. دونك هنايا كاينه اف بريم زيرو، يعني غادي نحتاج لا ديريفي. دونك غادي ندير لا ديريفي ديال اف بريم د اكس، قلنا اف بريم دو اكس إيكال، دونك نذكر هنا بالإكسبونونسيال لا ديريفي د الإكسبونونسيال دالة، إذا هي كنديريفيو الدالة كنعاودو نكتبو الإكسبونونسيال. إذا هنا عندنا الإكسبو ديال ناقص واحد على جوج إكس، إذا خصني نديريفي ناقص واحد على جوج إكس اللي هي ناقص واحد على جوج، ها هي ناقص واحد على جوج كاينة ألفا، ونعاود نكتب ناقص واحد على جوج إكس. لا ميم شوز هنا غنديريفي بجوج إكس، لا ديريفي ديالها هي دو، دونك غتولي دو بيتا لإكسبو ديال دوز إكس. فوالا حنا لقينا إف بريم دابا. ألوغ دوك لي دي كونديسيون عندنا هنايا إف زيرو إيكال أن، و عندنا إف بريم ديال زيرو إيكال أن. دونك شنو يعطيونا؟ إف زيرو غنمشي لإف لهاد لا فونكسيون هادي، و غادي نعوض إكس بزيرو ندير إيكال أن. دونك إلا عوضنا إكس بزيرو غتجينا هنا ألفا لإكسبو ديال ناقص واحد على جوج في زيرو هي لإكسبو زيرو هي واحد، دونك ألفا زائد لا ميم شوز لإكسبو ديال جوج في زيرو هي لإكسبو زيرو هي واحد، غتبقى لي غير بيتا شحال كيساوي هاد إف زيرو هي واحد. لا ميم شوز لتحت دابا، ولكن دابا غادي نخدم باش بإف بريم بهادي، غادي نعوض هنايا. دونك نعوضو عاود بزيرو إكس، دونك ناقص واحد على جوج في زيرو هي زيرو لإكسبو زيرو هي واحد، غتبقى ليا ناقص واحد على جوج ألفا. هنايا هاد لا ميم شوز غتبقى ليا زائد جوج بيتا، إذا شحال كيساوي هاد إف بريم زيرو هي واحد قالولنا. فوالا إذا حنا طحنا في داك ان سيستيم دو زيكواسيون ا دو زانكوني نحددو ديك ألفا و بيتا. دونك غنحسبو ديتيرمينون. دونك هنا ديتيرم كناخدو واحد ناقص واحد على جوج واحد جوج، واحد في جوج هي جوج، ناقص واحد ناقص واحد على جوج في واحد في واحد هي ناقص واحد على جوج، إذا هي جوج زائد واحد على جوج هي خمسة على جوج، دونك ديفيرون دو زيرو. دونك لي دو سوليسيون، دونك ألفا تساوي ونسميوها دي ألفا على دي ألفا، كنبداو من الآخر يعني واحد واحد، كنكتبو واحد جوج على خمسة على جوج، إذا كتساوي لنا واحد في جوج هي جوج، جوج ناقص واحد هي واحد، دونك واحد على خمسة على جوج هي جوج على خمسة. إي بيتا هي دي بيتا سور دي، دونك ديما خمسة على جوج. دي بيتا كنبداو من الأول، عندنا واحد ناقص واحد على جوج، كنديرو ديك واحد واحد في الآخرية، إذا واحد في واحد هي واحد، ناقص واحد على جوج على خمسة على جوج هي غتجينا واحد واحد في واحد واحد هي هاديك زائد خمسة زائد جوج هي تلاتة على جوج على خمسة على جوج، دونك هي تلاتة على خمسة. نركبو صافي لقينا دابا ألفا و بيتا. دونك اف ل اكس نكتبو لا سوليسيون اللي كنقلبو عليها اف دو اكس تساوي نعوضو ألفا بقيمتها، دونك عندنا ناقص ألفا هي جوج على خمسة، لإكسبو ديال ناقص واحد على جوج إكس زائد بيتا هي تلاتة على خمسة لإكسبو ديال جوج إكس. فوالا ندوزو دابا لا كيسيون دو. دونك لا ميم شوز عندنا إيكواسيون ديفيرونسيال دو سكوند دوغري، وغادي نجبدو لي سوليسيون جينيرال، وغنجبدو ديك لا سوليسيون لا سول سوليسيون الوحيده اللي كتفيريفي داك لي دو كونديسيون انيسيال، غنسميوها عاوتاني اف ونجبدو. دونك هنايا راني ديجا درت ليكواسيون كاركتيريستيك هي 2 ايكال بلس 3 زير بلس 1 ايكال 0، درنا دلتا لقينا 1 لي دو سوليسيون بوسك دلتا بوزي عندنا دو سوليسيون ريال موان زائد موان 1 دومي،
دونك لا سوليسيون جينيرال دو ليكواسيون او بويسك دلتا اي بوزيتيف غادي تكون عندي لا ميم شوز بحال اللي شفنا في ليكزارسيس السابق السؤال السابق الفا ليكسبو ديال الحل الاولاني ناقص اكس بلس بيتا ليكسبو ديال ناقص واحد على جوج اكس. دابا غناخدو ديك اف دونك سوا اف لا سوليسيون de E qui vérifie les conditions initiales. Et donc, puisque f est une solution de l'équation E, donc f de x غتكتب حتى هي على داك الشكل لأنها سوليسيون، لأن كاع لي سوليسيون كيتكتبوا على داك الشكل، زائد بيتا ليكسبو ديال ناقص واحد على جوج اكس، اي في نفس الوقت كتحقق داك جوج شروط اللي هما اف زيرو يساوي ناقص واحد اي اف بخيم ديال زيرو ايكالا دو. دونك هنا غنحتاجو عاود لا ديريفي، قلنا اف بخيم دو اكس ايكال، دونك هنايا ليكسبونسي ديال موان اكس يعني ليكسبو دالة، باش نديريفو ليكسبو دو موان اكس كنديريو بعدا ليكسبو ديال موان اكس اللي هي موان زان، دونك هنا موان الفا ليكسبو ديال موان اكس، لا ديريفي ديال ناقص واحد على جوج اكس هي ناقص واحد على جوج، إذا غتعطيني هنا ناقص واحد على جوج بيتا ليكسبو ناقص واحد على جوج اكس. صافي غنديرو داك لي دو كونديسيون، إذا قالو لنا اف ديال زيرو هي موان زان، اف بخيم ديال زيرو هي دو، وغنمشيو. دونك دابا غادي نعوضو في اف بخيم، في اف هي الأولى، ها هي دي اف، دونك هي هادي اف لا سوليسيون. إذا اف ديال زيرو إيكالا موان زان، يعني غنعوض هنا اكس بزيرو ونعوضو هنا اكس بزيرو، غيبقى لنا الفا ليكسبود زيرو هي الفا نيت، زائد بيتا ليكسبود ناقص واحد على جوج في زيرو هي ليكسبود زيرو هي واحد عاود، بيتا تساوي شحال؟ موان زان. وهادي غنعوضوها في اف بريم، فهادي دونك نعوضو في اف بريم، نعوضو اكس عاود بزيرو، اكس بزيرو غتعطينا ناقص الفا ليكسبود زيرو هي ناقص الفا، ناقص واحد على جوج بيتا ليكسبود زيرو هي واحد، دوك يبقى لنا هادشي بشحال كيساوي لنا؟ كيساوي لنا دو. صافي ونحلو عاود لو سيستيم ديالنا بالطريقة ديال ديتيرمينون تري فاسيل. دونك دي هي واحد ناقص واحد، واحد ناقص واحد على جوج، إذا واحد في ناقص واحد على جوج هي ناقص واحد على جوج، ناقص واحد في ناقص واحد هي ناقص واحد، إذا ناقص واحد على جوج زائد واحد هي واحد على جوج. دونك عندنا دو سوليسيون، ألفا إيكال دي ألفا على دي، دي ألفا دونك دي بعدا هي واحد على جوج، دي ألفا قلنا غناخدو من الآخر كنبداو ناقص واحد جوج، وناخدو دوك اللي حدا بيتا، كاين واحد وكاين ناقص واحد على جوج، إذا ناقص واحد في ناقص واحد على جوج هي واحد على جوج، ناقص جوج في واحد هي ناقص جوج على واحد على جوج، دونك هادي غتخلي لنا ناقص تلاتة على جوج على واحد على جوج، دونك هي ناقص تلاتة، إي بيتا هي دي بيتا على دي، دونك دي بيتا كنبداو من الأول، واحد ناقص واحد ونحطو الآخرين ناقص واحد جوج، واحد في جوج هي جوج، ناقص واحد في ناقص واحد هي واحد على واحد على جوج، دونك هي واحد على واحد على جوج هي جوج. دونك لا فونكسيون اللي كنقلبو على اف دو اكس ديالنا إيكال نعوضو الفا بقيمتها ناقص تلاتة ليكسبود ناقص اكس زائد جوج ليكسبود ناقص واحد على جوج اكس. فوالا دونك هادشي اللي كاين في هاد. Deuxième la question 3 avec une autre équation différentielle de deuxième degré. Donc dans l'équation caractéristique il y a r carré moins 6r plus 9 égale 0. Là c'est delta égale à 0. Donc l'équation caractéristique admet une seule solution. Il y a moins b sur 2a. Donc moins b il y a moins 6 il y a 6 sur 2 fois 1. Donc il y a 3. Donc la solution générale هاد المرة كي كتكتب بوسك دلتا égale à 0 كما شفنا. Donc كتكتب على شكل الفا اكس بلس بيتا في ليكسبو ديال داك الحل في اكس يعني 3 اكس افيك الفا و بيتا بارتيان اخ. دونك هادي دابا هي لا سوليسيون جينيرال يعني الفا و بيتا كياخدو اي قيمه. دابا حنا كنقلبو على لا سوليسيون اونيك اللي كتفيريفي داك لي دو كونديسيون. دونك سوا نسميوها اف عاوتاني لا سوليسيون de E qui vérifie les conditions initiales. Les conditions initiales يعني داك جوج شروط اللي عطاونا.
initiale. Donc هنايا f de x غتكتب على شكل حتى هي ألفا إكس بلس بيتا ليكسبو ديال 3 زيكس. اي عندها واحد جوج لي كونديسيون، قالو لنا اف ديال موان زان هي ان، اي اف بريم في موان زان ايكالا 3. إذا غنحتاجو لا ديريفي، قلنا اف بريم دو اكس ايكال، دونك هي ألفا إكس زائد بيتا، حيت هادي عندنا سو فورم ديال برودوي، دونك هي لا ديريفي ديال هذا مضروبة في ليكسبو 3 زيكس بلس ألفا إكس زائد بيتا في لا ديريفي ديال 3 زيكس بريم إيكال، دونك هادي اف بريم دو إكس إيكال لا ديريفي ديال ألفا إكس بلس بيتا هي ألفا، وهنايا لا ديريفي ديال ليكسبو 3 زيكس هي 3 ليكسبو 3 زيكس، دونك هي تجيني هنايا 3 زالفا إكس بلس بيتا في ليكسبو ديال 3 زيكس. لا بغيتو نعملو بليكسبو 3 زيكس، دونك تجينا ألفا بلس 3 ألفا إكس بلس 3 بيتا في ليكسبو ديال 3 زيكس. فوالا حنا حسبنا دابا لا ديريفي، دونك شنو عندنا لي كونديسيون إنيسيال، اف ديال موان زان إيكالا ان، و اف بريم ديال موان زان إيكالا 3. دونك غنمشيو لإكس لإف ونعوضو موان زان فرا اف هي هادي، فوالا اف ديالنا هي هادي، غادي نعوضو اكس موان زان، شوش غيعطينا ألفا في موان زان، دونك هي موان ألفا زائد بيتا في ليكسبو ديال موان 3، حيت 3 في موان زان هادشي هذا يساوي 1. ثم نمشيو دابا نعوضو في اف بريم، فرا اف بريم دو اكس هي هادي اللي لقينا في الاخر هنا، دونك هي هاد لابارتي هادي، دونك غادي نعوضو اكس موان زان غتجيني ألفا موان 3 زالفا بلس 3 بيتا. علاش موان 3 ألفا؟ لأن عوضت إكس موان زان نضرب في 3 في ليكسبو ديال موان 3 إيكالا 3. دونك غادي نحاولو نقادو هادشي هذا، دونك موان ألفا بلس بيتا، دونك غادي نرد ليكسبو الجهة الأخرى، غادي تجي واحد على ليكسبو ديال موان 3 وهي ليكسبو ديال 3. لا ميم شوز هنا، ألفا موان 3 زالفا هي موان 2 زالفا بلس 3 بيتا، وردو ليكسبو لها ديال موان 3 غتجينا 3 ليكسبو ديال 3، ونحلو عاوتاني بالطريقة ديالنا. دونك دي هي موان زان موان دو ان 3، موان زان في 3 هي موان 3، موان دو في ان هي موان دو، دونك موان دو هي بلس دو هي موان زان. دونك ألفا تعطينا ألفا هي دي ألفا على دي ألفا ديالنا هي كنبداو من الأخير أو 3 أو 3 هنا واحد هنا 3 على موان زان، دونك 3 أو 3 موان 3 أو 3 هي 0 على موان زان هي 0 بيتا، دونك هي دي بيتا على دي، دونك دي بيتا دونك كنبداو من الأول ناقص واحد ناقص جوج، وهنايا ليكسبو ديال 3 وهنا 3 ليكسبو ديال 3 على موان زان، دونك ناقص 3 ليكسبو ديال أو 3 ناقص جوج هي زائد جوج ليكسبو ديال أو 3 على موان زان، دونك هي موان أو 3 على موان زان هي أو 3. دابا حنا لقينا ألفا و بيتا كنمشيو نعوضوهم، دونك غادي نكمل في هاد البلاصة هنايا بس هاد لابارتي. دونك اف لي اكس إيكال ألفا ديالنا هي 0 يعني غتمشي بحالها، بقات لنا بيتا هي ليكسبو، دونك غتجينا 0 فوا إكس بلس ليكسبو ديال 3 في ليكسبو ديال 3 زيكس، إذا 0 هي تمشي هي ليكسبو ديال 3 في ليكسبو ديال 3 زيكس، سكيدون أن اف دو إكس في الأخير هي ليكسبو ديال 3 زيكس بلس 3. فوالا هي لا فونكسيون كي فيريفي لي كونديسيون إنيسيال وفي نفس الوقت سوليسيون ديال ليكواسيون. جيسبيغ بيان منكونش درت دي زيغور في الكالكول. Voilà, on passe maintenant aux deux dernières questions.
غير باش ما نطولش الفيديو جو كخوا غادي نوقف هنايا والاخرين غنديرهم في ان اوتر فيديو. سينو معليش غادي نكمل داك الجوج بالزربه وصافي واخا. بون لا كاتريام كيسيون عندنا y سكوند بلس بي كاري y تكازل ليكواسيون كاركتيرستيك هي هادي. دونك هنا الا بغينا نحلو ليكواسيون كاركتيرستيك حتى جوج دلتا. دونك ار كاري تيكال موان بي كاري اللي هي اي بي كاري. دونك ار est égal soit IP ou bien R est égal à moins IP. Donc deux solutions qui sont complexes conjuguées. Donc la solution générale de E est donc puisque delta normalement il a حسبنا نحسبوا delta راه négatif حيت لقينا لي solutions complexes conjuguées. Donc غادي يكونوا الحلول كهذا الشكل هكا y de x égale دار ليكسبو د لابارتي ريال. لابارتي ريال هنا هي زيرو. دونك بحال عندي ار بحال عندنا داك لا سوليسيون ار هي زيرو زائد اي بي. دونك هاهي لابارتي هي زيرو لابارتي ماجينية بي. دونك هنا ليكسبو ديال زيرو اكس الفا كوس بي اكس بلس بيتا سينوس بي اكس افيك الفا و بيتا ابارتيان ار. دونك ليكسبو د زيرو قلنا هي واحد صافي بلا ما نكتبوها. اي فوالا. دونك دابا انا ناخدو ديك البارتي الثانية. دونك انا ناخدو اف دو اكس كتكتب على شكل الفا كوس بي اكس زائد بيتا سينوس بي اكس اي اف ديال واحد كتساوي لنا واحد اي اف بخيم ديال واحد تساوي ناقص واحد ونعوضو. دونك غادي نحتاجو لا ديريفي عاوتاني. دونك لا ديريفي ديال كوس ا اكس زائد بي هي لا ديريفي ديال ا اكس زائد بي في كوس اكس في كوس ا اكس زائد بلوتو في سينوس باردون. دونك هي موان خصنا واحد الموان هنايا موان سينوس ديال ا اكس زائد بي سيتادير هي موان ا سينوس ا اكس زائد بي. ولا ديريفي ديال سينوس ديال ا اكس زائد بي غادي تكون هي لا ديريفي ديال ا اكس زائد بي يعني هي ا في كوس ديال ا اكس زائد بي. داكشي اللي غنديرو هنا. دونك لا ديريفي ديال الفا كوس بي اكس هي لا ديريفي ديال بي اكس هي بي. دونك غتخرج لي هنايا بي الفا مع واحد الموان ودير سينوس بي اكس بلس بيتا لا ديريفي بي اكس هي بي وغتولي كوس بي اكس. صافي نكتبو داك لي دو كونديسيون. اف ديال واحد هي واحد اف بخيم ديال واحد هي موان زان. دونك نعوضو في اف بواحد. دونك ها هي دي اف هي هادي غادي تجينا هي الفا كوس بي. كوس بي هي ناقص واحد دونك هي ناقص الفا. قلنا كوس بي هي ناقص واحد هي ناقص الفا. سينوس بي في واحد هي بي سينوس بي هي زيرو. اذا ناقص الفا تساوي لنا واحد. صافي هنا لقينا الفا مباشرة. اف بريم غنعوضو في هنا. اذا سينوس بي في واحد هي سينوس بي. سينوس بي هي زيرو. دونك هاد لابارتي كلها غتمشي. هنايا كوس بي هي موان زان غتبقى لنا موان بيتا بي حيت هادي قلنا موان زان وتخرج الموان لبرا تساوي ناقص واحد. دونك الفا هي ناقص واحد و بيتا تعطينا واحد على بي. دو شنو هي لا سوليسيون ديال اف دو اكس. دونك اف دو اكس ايكال نعوضو الفا بقيمتها يعني ناقص واحد هي ناقص كوس بي اكس زائد واحد على بي سينوس بي اكس. كنعوضو الفا و بيتا بقيمتها فقط. جو كروا جو في ماريتي هنايا. لا ديرنيير سي لا ميم شوز. دونك بحال هادي نيت غير هي غادي تلقاو دو سوليسيون غيال وديروها بحال دوك جوج الوالا فقط.